فتنت الرجال بجمالها وسحرت الناس بصوتها، حتى قيل فيها كلمات قليلة منها قادرة على إخضاع من تشاء من الرجال. إنها الحسناء القرطاجية التي أذلت الرومان في عز قوتهم وأقامت التحالفات مستغلة جمالها، لكن قوة الجيوش وعزم الرجال كان أقوى من صوتها الناعم المؤثر، وتجنبا لعار الهزيمة فضلت القبر على الأسر لتسطر بذلك أروع ملاحم البطولة والفداء في الحروب التي عرفت باسم الحروب البونيقية. فمن هي هذه المرأة التي تحدت جبروت الرومان؟ وكيف حكمت الرجال؟ حسناء قرطاج. ولدت صوفونيسبا حوالي عام 2025 قبل الميلاد لعائلة أرستقراطية ذات نفوذ بقرطاج، وعرفت أيضا باسم صنفبعل. كانت صوفونيسبا أجمل بنات القرطاجي صدربعل الذي كان لاعبا رئيسيا في الحرب البونيقية الثانية التي دارت بين روما وقرطاج. أثنى المؤرخون على صوفونيسبا وذلك لمهاراتها وفضائلها، فوصفها المؤرخ اليوناني ديودور الصقلي بأنها امرأة ذات مزاج متنوع جميلة المظهر، وتمتلك موهبة غير طبيعية بقدرتها على جعل الرجال يعملون تحت خدمتها. ويقول المؤرخ والكاتب الروماني كاسيوس ديو عن صوفونيسبا أنها تمكنت من الحصول على تعليم عال في الموسيقى والأدب، وكانت ذكية وتمتلك سحرا من نوع خاص، ولمجرد أن يشاهدها أحدهم أو يسمع صوتها فإن ذلك كافيا لقارئ. هذه الصفات التي امتلكتها صوفونيسبا أهلتها لأن تكون لاعبا أساسيا في الحرب البونيقية الثانية التي أدت إلى مقتل جدها مع بدايتها الأولى. وحظي والدها صدربعل جيسكو بمكانة هامة خلالها. فما هو الدور الذي لعبته صوفونيسبا خلال هذه الحرب؟ الحروب البونيقية. بين عامي 264 و 241 قبل الميلاد اندلعت الحرب البونيقية الأولى، وكان من أهم أسبابها سعي كل من روما وقرطاج للهيمنة على التجارة والملاحة في الجزء الغربي للبحر الأبيض المتوسط. خلال هذه الحرب خسرت قرطاج تفوقها البحري لصالح روما. بعد حوالي 30 عاما بدأت الحرب البونيقية الثانية التي قادها الجنرال القرطاجي حنبعل برقة، وألحق هزائم قاسية بالجيش الروماني. بالإضافة لحنبعل برقة لمع اسم الحسناء القرطاجية صفنبعل ابنة صدربعل الذي خاض حروبا عديدة ضد الرومان في إسبانيا. تمكن صدربعل في بداية الأمر من تحقيق نجاحات كبيرة ضد الجيش الروماني لترسل روما تدعيمات كبيرة إلى هناك وتلحق هزيمة قاسية بوالد صوفونيسبا. وأمام هذه الخسارة هرب صدربعل إلى شمال إفريقيا وأقام تحالفا مع القائد النوميدي ماسينيسا ملك قبيلة ماسيلي بنو ميديا الشرقية. وتم بناء هذا التحالف على تزويج صوفونيسبا للملك النوميدي، لكن القرطاجيين كانوا يواجهون خطرا آخر متمثلا بسيفاكس ملك القبيلة المازيسولية بنو ميديا الغربية، والذي حارب مع روما ضد قرطاج وبدأ يحتل أراضي قرطاج واحدة تلو الأخرى. فسارع القرطاجيون لإقامة السلم معه، ولم يكن بيدهم حيلة سوى استخدام الحسناء صوفونيسبا، فقرروا تزويجها لسيفاكس بالرغم من كونها خطيبة القائد النوميدي الآخر. كانت مهمة صوفونيسبا التأثير على سيفاكس، وبفضل ذكائها وجمالها نجحت في هذه المهمة وأقنعته بتغيير موقفه والتحالف مع قرطاج لقتال الرومان. أغضب هذا الزواج القائد ماسينيسا، فكيف تتزوج صفنبعل رجلا آخر وهي خطيبته؟
وللانتقام من ذلك قرر التحالف مع الرومان ضد قرطاج، وعرض خدماته على القائد الروماني سكيبيو الإفريقي. وبهذه الخريطة الجديدة من التحالفات بدأت الحرب البونيقية الثانية، والتي كانت نتائجها وخيمة على قرطاج وحليفها سيفاكس. وفي عام 2003 قبل الميلاد سقط سيفاكس أسيرا في قبضة ماسينيسا خطيب صوفونيسبا السابق بعد خسارته معركة السهول الكبرى، ليتجه ماسينيسا لاسترجاع خطيبته وعشيقته صوفونيسبا، وأقدم على الزواج منها، الأمر الذي أغضب روما، وذلك بسبب تخوفهم من تأثير صوفونيسبا عليه وتحوله من حليف لعدو لروما. فطلب منه القائد الروماني سكيبيو الإفريقي بإبطال الزواج وتسليم صوفونيسبا للرومان لأسرها، لكن صوفونيسبا لم ترضى بالخضوع والاستسلام، وفي ليلة زفافها طلبت من زوجها الجديد أن يحضر لها السم، ففارقت الحياة بعد أن تجرعت كميات قاتلة منه، وكانت آخر كلماتها: أنا لن أخسر سوى حياتي. وانتهت تلك الحروب بخراب وتدمير قرطاج خلال الحرب البونيقية الثالثة سنة 146 قبل الميلاد.